اش كديري؟ كنحيد stress. شنو داكشي اللي في وجهك؟ حسيت بشوية تكماش في وجهي وبغيت نرجع الشباب. الله. ويلي ويلي، درتي يا ماسك ديال يشري ب 2000 درهم. 2000 درهم؟ مالو كيحيد ذنوب؟ الهضرة ماشي معاك حتى يجي خالك اللي مدسرك. كتبغي تبقاي عار بوحدها اللي زوينة في هاد الدار. لا لا خويا، انا ما بقيتش قادرة على هاد الشيء. والله يهديك للحياة، وراه الدراري الصغار هما هادوك. ما كنتيش دريه صغيره؟ لا، كنت صغيرة ولكن ما كنتش بحال هادي. هادي راه باديه مراحل النمو بالمقلوب. راه الجيل ديال دابا راه كله قافز، ماشي بحالنا حنا كبرنا في الظلمه. والله العظيم الا كنت كنسحب الزيت العود كيخرجوه من الزيتون. هو راه كيخرجوا من الزيتون. لا، ماشي من العود. نهار عرفتيني نساي ويلا bye او bye. الله، عرفتي وجهي صفا، كنحس بالزين خارج مني كيتقطر. اودي حنا راه ما خايبينش، راه غير الفلوس اللي ما كايناش. كيف كيقولوا في حد المثل الالماني: وبالمكياج كالقمر تبدو، فإن نزعته صارت مثل عبده. الله عليك يا فخر العرب، واسمع عبدو. حضرت الشياطين، غابت الملائكه. ايوا الحمد لله من الشياطين فهموا راسهم وناضوا مشاو. ويلا bye. لكن انت راه خليتي فيها اسراء، ما كنتيش تقربي لها الحاج. هذاك الماسك راه كيديروه الناس الكبار باش يبداو يبانوا صغار. انت اصلا صغيرة، شنو بغيتي تغبري؟ كانت حاطاه فوق من ال coiffeuse وركات من عليه: لا تتركوه في متناول الاطفال، وانا طفله، اذا الخطا ديالها. نقول لها ما تبقاش تقرب ليا ريحتي. وقول لها تاهي ما تبقاش تلبس ليا حوايجي. اش من حوايج؟ اين حوايج؟ وما لقيت ما نقول لها، اش بغيتي نبقى ساكته عليها؟